نحن هنا الآن في موقعة غزوة بدر، هذه الموقعة الشهيرة. هذا التي الموقعة جاء في الصحيح أن جبريل عليه الصلاة والسلام قال للنبي محمد صلى الله عليه وسلم: يا نبي الله، ما تعدون أهل بدر فيكم؟ قالوا: من خيارنا. قال: ونحن كذلك نعد الملائكة الذين شهدوا بدرا من خيار أهل السماء. بدر شهدها أفضل الأنبياء محمد صلى الله عليه وسلم، وشهدها أفضل الملائكة جبريل وإسرافيل، وشهدها كذلك أفضل آل البيت حمزة وعلي، وشهدها كذلك أفضل المهاجرين أبي بكر وعمر، وشهدها أفضل الأنصار سعد بن معاذ وسعد بن عبادة، وكذلك شهدها الشيطان يحمل راية معه 20 من الشياطين. بدر الفرقان، ها نحن فيها